عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غندير لكم واحد العصير بالحليب والحامض، كنتمنى يعجبكم وتجربوه ان شاء الله. ودابا ندوزو للمقادير. بسم الله على بركه الله. عندنا واحد العصير ديال الحامضه وحده، عندنا واحد الياغورت، عندنا 2 معالق كبار ديال سنيده، المهم السكر كيبقى على حسب الذوق، عندنا السيتر ديال الحليب، عندنا قشور ديال الحامضه، عندنا واحد الفاني، عندنا واحد الفرماجه. دابا ندوزو نخلطو كلشي ان شاء الله، بقاو معايا. بسم الله. كنزيدو السكر والياغورت والحامض كنخليه هو الاخير. كنخلطو هذا الخليط هذا من بعد نرجعو ناكلو. دابا نزيدو هاد العصير الحامض نعاود نخلطو. بعد ما خلطنا دابا غنخوي في هاد الكؤوس. بسم الله. كيجي خاطر بحال الرايب، كيدير ديك الطبقات، الطبقه الفوقانيه ديال الرايب والتحت ديال العصير الحامض، كيجي زوين. كنتمنى تجربوه ان شاء الله ويعجبكم. دابا كندخلو للثلاجه واحد ساعه حتى يقبضوا راسو مزيان. ديك الساعه نقدموه بالصحه والراحه. بقاو معايا. ها هو بعد ما خرجنا من الثلاجه كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي عاقد. ها هو نوري لكم كيفاش كيجي خاطر كيجي بحال الرايب. كنتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساو اللايك وتشتركوا في القناه. نلتقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.